شبيك؟ انت نسيت امي؟ شنو نسيت امك؟ اي والله نسيت امي هناك بالزيارة. عزب عينك. واني لو انت. ماني شعلية، لا تذبها براسي. انت مطفي. هسه وين راحت خطية؟ رجعت للبيت. اي ها هي زين لعد. المشكلة انا شي رجعني للبيت بعد. اوه خطية، راح تنام بالسيارة؟ يا ريت، هي حتى السيارة يردوها بالبيت. لعد راح تنام بالشارع؟ لو قدام بابكم. حتى بابا يموتك كتل. يا شنو السالفة هسه؟ اعتبروني حارس ببابكم. شوف عيني، ارجع لبيتكم ونام هناك، وهي كتلة تفوت لا حد يموت. اي شكو عليك؟ دي يلا وصلني للبيت. هو انا امي ما وصلتها، وصلت انت؟ دمشي نزلي شي. يلا وصلني. يلا. امري يلا. مو عاجبه بعد.